الدخول للسفاره جاء بعد مماطله كبيره جدا، رغم ان محمد بن سلمان قال من حوالي 10 ايام لبولمبرج انه بيرحب بدخول السلطات التركيه للتفتيش في القنصليه، والسعوديه بعدها ماطلت مماطله طويله جدا حتى انتهت المهله. الملك سلمان اتصل بالرئيس التركي رجب طيب اردوغان قبل انتهاء المهله، والنهارده الادله الجنائيه التركيه او المسؤولين عن الادله الجنائيه التركيه دخلوا القنصليه. بس قبل ما يدخلوا القنصليه كان في مشهد يوريك كم الخوف والرعب اللي موجودين من السلطات السعوديه من موضوع دخول السفاره. قبل ما يتم السماح للامن التركي بدخول القنصليه كان في حمله تنظيف كبيره جدا من السعوديه للقنصليه. المشهد كان بهذه الطريقه بدون مبالغه ولا تهويل، منظفات ورا منظفات ورا منظفات قاعده تتشحن للقنصليه، والتي ستبقى علامة للعار في تاريخ وجبين الأمة كلها. كمان في صور للمنظفات بقى وادوات التنظيف اللي دخلت القنصليه السعوديه قبل دخول مفتشين التحقيق. خلي بالك هم نضاف وجول 15 اللي قتلوا خطأ اما هموت كل ما اقول كلمه قتلوا خطأ دي، كانوا جايين بالمنشار وكل حاجه لاخفاء ورئيس الطب الشرعي وكل حاجه، ومع كده قال لك ايه التنظيف الاخير، اصل احنا موسوسين نحب نراجع للدقيقه الاخيره. بقول لكم فيلم ثقافي ده كان فيلم عبقري.